هل المصارعة تمثيل؟ الإجابة ولا. يعني ايه ولا؟ عشان تفهم كمل الفيديو للآخر. السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة فيديو دردشة كده، وهنجاوب عن سؤال مهم جدا وبيتسأل كتير: هل المصارعة تمثيل ولا لا؟ طيب الإجابة زي ما قلت في مقدمة الفيديو ولا. يعني ايه ولا؟ يعني المصارعة فيها أجزاء تمثيل وفيها أجزاء مش تمثيل. بمعنى، هنوضح أكتر. بص يا سيدي، اتحاد أي مصارعة في العالم، أي اتحاد مصارعة بيضم كمية مصارعين وبيتسموا نجوم، بيروح يتعاقد معاهم ويدفع لهم رواتب بالسنة. يعمل لهم عقد مثلا لمدة سنة سنتين ثلاثة، ويمضي مع كذا مصارع. فلنفترض مثلا 100 مصارع. ال 100 مصارع دول كلهم شغالين في شركة واحدة، زي دبليو دبليو اي، زي اي اي دبليو، زي اي اتحاد مصارعة تاني. ال 100 مصارع دول بيبقوا مع بعض اخوات، حبايب، صحاب، زي لعيبة الكورة بالظبط. لكن عندما بيبتدوا يصوروا العروض، في حاجة اسمها عداوات. يعني المصارعين دول كل اتنين مع بعض بيخشوا عداوة. ممكن كل اتنين، ممكن كل تلاتة، ممكن كل أربعة مع بعض يخشوا عداوة، على حسب العداوة ايه. العداوة دي بتكون طبعا من أولها تمثيل. يعني ايه؟ بيعملوا قدام الكاميرا إن في حد عمل مشكلة للتاني، فبالتالي المصارع التاني عايز ياخد حقه منه. قصص بقى على كده، يعني كذا قصص. فمن اول بدايه العداوه بيبقى فيه سيناريوهات مكتوبه من بدايه العداوه لاخرها. يعني العداوه دي هتمشي ازاي، المصارع ده هيكسب ماتش مثلا الاسبوع ده، المصارع التاني لا هيكسب ماتش الاسبوع اللي بعده. طيب الماتش الاخير اللي هيقفل العداوه دي مين اللي هيكسبه؟ كل ده متحدد ومعروف مين اللي هيكسب ومين اللي هيخسر من قبل ما بيخشوا العداوه اصلا. طيب يعني كده تمثيل اهو، امال بتقول مش تمثيل ليه؟ هقول لك ليه مش تمثيل برضه. لان بيعتبر ان انت الحركات اللي بتشوفها في الحلبة، اي نعم في جزء كبير منها تمثيل. لو مثلا حد ضرب حد في وشه كده، يعني بيعملها على الهوا، والتاني بيمثل ان هو خد منه فعلا الضربة دي. لكن في حركات تانية مش هيقدر ان هو يمثلها. بمعنى لو نط مثلا من فوق الحبل الثالث بتاع الحلبة، وقع على ظهره، فدي فين التمثيل في كده؟ ما اكيد ظهره هيوجعه. نفس النظام بالنسبة للإصابات، بيحصل إصابات كتير من الحركات دي، لأن ممكن وهو بيعمل حركة يتصاب فيها أو يعملها غلط، فبالتالي بتؤدي إلى إصابات. ففي كتير من الضربات للأسف لازم يعملوها حقيقي وبتبان كمان. ولو ركزت هتلاقي ساعات بيبقى في جسم المصارعين بيحمر من كتر الضرب اللي خدوه فعلا بجد. لكن اغلب الحاجات التانية تمثيل. يعني في حركات يقدروا يعملوها على الهواء والمصارع التاني يمثل ان هو اتضرب فعلا. طيب بالنسبة للكراسي والسلالم والترابيزات، طيب الكراسي دي بتبقى مصنوعة من شركة هم متعاقدين معاها، بتعمل لهم الكرسي على شكل الهيكل، الفريم نفسه شكل كرسي عادي حديد. لكن هم لو لاحظت هتلاقي المصارعين كلهم بيضربوا من المنطقة اللي هي الخلفية للكرسي دي، بتبقى عاملة زي لوح ألمونيوم خفيف جدا، بيعمل صوت كبير وعالي قوي، لكن ما بيعملش أي ضرر خالص، ومش هتحس إن أنت اتضربت أصلا. فهي مجرد خدع صوتية وبصرية مش أكتر. هو بيضرب فعلا بكرسي جامد، وبتلاقي ان الكرسي اتطبق، بس المصارع اللي اتضرب ما حسش بحاجه، لان مع مصنوعه من مواد معينه مش هتخليه يحس بالالم ده. والمواد دي برضو بتعمل في نفس الوقت، بتعمل صوت كبير جدا، بتدي احساس للمشاهدين ان فعلا الضربه دي كانت حقيقيه. دي بالنسبه للكراسي. بالنسبه للسلالم، السلالم لو لاحظتوا ان لو سلم اتكسر، هتلاقي انه معمول من نوع من الخشب، لكن مطلي بماده تشبه الالومنيوم. يعني هتحس ان السلم دوت حديد او الومنيوم، لكن هو من جواه اصلا خشب، وخشب يقدر يتكسر بسرعه. فلو حد لاحظ هتلاقي ان الكرسي، ان طبعا السلم لما بيفردوه وبيتكسر من النص، لو حد لاحظ قوي ودقق هيلاقي ان تحت الدهان دوت فيه خشب مش حديد. فبرضو ديت مصنوعة ليهم مخصوص. وبالنسبة للترابيزات، برضو الترابيزات معمولة من نوع زي الأبلكاش، خفيف جدا. أي حد هيقع عليها يتكسر الترابيزة. فبرضو مصنوعة، الحاجات دي بتتصنع في شركات مخصوصة بتصنعها لاتحادات المصارعة، وتبيعها ليهم، بس ما بتتباعش في أي حتة بره، لأن دي المنتجات اللي هم بيستخدموها في العروض. طب ده بالنسبة للكراسي والترابيزات والسلالم. طيب بالنسبة للحلبة نفسها، الرينج نفسه، الحلبة بتبقى مبطنة من أرضيتها بكذا طبقة من الفل والسفنج، بحيث إن المصارع لما يقع على الحلبة ما يحسش بالألم الأصلي بتاع الوقعة دي. فبالتالي هم مبطنينها صح. وحتى الكورنر محطوط فيه صدادات برضو من سفنج علشان يحمي المصارع.
طيب لو المصارعين خرجوا لجانب الحلبة، بالتالي برضو هتشوف ان مبطنة الارض، ان الارض متبطنة ب زي كاوتش او سفنج او فيل، يعني يعتبر مادة عازلة او حامية للمصارعين من الارض. طب بالنسبة للسلم الحديد اللي جنب الحلبة اللي بيطلعوا عليه علشان يطلعوا للحلبة، ده برضو بيبقى مصنوع من مادة زي حديد خفيف، ألمونيوم برضو. فبالتالي هي بتستحمل ان الناس تقف عليها زي السلالم، لكن هي خفيفة، ما يعني ما بتأثرش قوي زي الحديد لو مصارع اتضرب بيه. فبرضه مصنوعة من نفس الشركة. طب بالنسبة لطاولة المذيعين أو الترابيزة بتاع المذيعين المعلقين اللي بيبقوا قاعدين ساعات بتتكسر، دي مش في كل الأوقات بتتكسر بصراحة، يعني ساعات بتبقى حقيقية لأنهم عارفين مثلا عرض النهاردة هيحصل فيه كذا كذا كذا. طول العرض مثلا، عرض مثلا مدته ساعتين ثلاثة على حسب، هيحصل فيه كذا كذا كذا. طيب هل هيحصل فيه ان طاولة المعلقين دي هتتكسر؟ لا، خلاص هنحطها حقيقية وتمام، هنعدي النهاردة تمام. طب هل هيحصل ان في طاولة المعلقين هتتكسر النهاردة؟ طيب النهاردة بنقوم حاطينها من نفس المواد اللي هي معمول منها الترابيزات، وبالتالي حتى المعلقين بيكونوا عارفين قبلها ان النهارده هيحصل كذا، الشوط الفلاني، المشهد الفلاني كده يعني. فبيبقوا عارفين ان الترابيزه دي مش معموله من ماده حقيقيه خام، فبيبقوا برضه واخدين بالهم من الكلام ده. فهو يعني كلهم عارفين العرض من قبل ما يبدأ وهيمشي ازاي، فكله بيخدم للموضوع ده. برضو الضربات لو لاحظتوا هتلاقي ان لو حد ضرب حد تاني في الحلبة وهم في الحلبة، هتلاقي ان المخرج بيقلب بين كاميرات، واحدة من الركن ده واحدة من الركن ده، بيقلب في كل ضربة. ليه؟ علشان ما تشوفش الضربة صح. يجيب لك الصورة من ورا المصارع اللي بيتضرب. ليه؟ عشان ما تشوفش الضربة صح. طيب احنا ممكن نتخمم بسهولة عن طريق الكاميرات والكلام ده والإضاءة وكده. طب بالنسبة للناس اللي بتتفرج هناك في الأرينا أو في الاستاد، دول عايز أقول لك ببساطة، إذا كان اللي بيتفرجوا على التلفزيون عارفين التمثيل، فما بالك اللي هيروح ويقطع تذاكر ويتفرج بنفسه؟ ما هو عارف أكيد إن هي تمثيل. وبرضه المصارعين مش هيبقوا قدامهم بيضربوا من على الهوا خالص وباين قوي إن هي تمثيل يعني كده، لأ. هما برضه بيحاولوا يقربوا للناس اللي هناك إن هي واقعية على قد ما بيقدروا يعني. طيب بالنسبة للدم، ساعات بيطلع دم من المصارعين، هل الدم ده حقيقي؟ الدم ده مش حقيقي. طب الدم ده بيجي منين؟ الدم ده عبارة عن أكياس صغيرة جدا، في حد من جانب الحلبة بيديه للمصارع اللي المفروض هيطلع منه دم، فبيمسكه بإيده والناس يعني مش واخدة بالها، ويدوس جامد، يمسك الكيس مثلا كده ويدوس جامد مثلا على قرطه كده، يخلي الكيس يفرقع عند الحتة دي مثلا، فالحته دي تبان ان هي نازله منها دم، لكن هو مش دم ولا حاجه، هي ماده شبه ماده لونها احمر شبه الدم. طبعا بتبقى معموله من نفس الشركات اللي بتصنع الادوات المستخدمه في اتحادات المصارعه. فده كان اجابه سؤال هل المصارعه تمثيل ولا لا، وتفسير معنى ان انا قلت ولا في نفس الوقت، لانها سيناريوهات مكتوبه وتمثيل، وفي نفس الوقت في ضربات كتير يعني غصب عن المصارعين هيستحملوا الام الوقعات دي. فدي كان الملخص بتاع الإجابة. طيب واحد تاني يقول لي طب لما هي تمثيل وانتوا عارفين، بتتفرجوا عليها ليه؟ ايه المتعة في كده انت تتفرج على حاجة تمثيل وانت عارف؟ نفس السؤال دوت ممكن اسأله واقول لك طب انت بتتفرج على افلام ليه ومسلسلات ليه لما انت عارف ان هي تمثيل؟ هي مجرد متعة مش اكتر. عشاق المصارعة كلهم بيحبوا يتفرجوا عليها حتى بعد ما هم عارفين ان هي تمثيل، بس حابين الموضوع، عارف يعني، حابين الشو، حابين الحركات اللي بتحصل، العداوات، القصص، العرض نفسه، المؤثرات البصرية، الموسيقى، حابين كل ده. فبالتالي اكيد بيستمروا في مشاهدة المصارعة زي ما بيتفرجوا على افلام، زي ما بيتفرجوا على مسلسلات. هي اي نعم عارفين ان هي تمثيل، بس حابين نشوف القصص اللي فيها، وطبعا بنتعلم من القصص دي اكيد. وكل واحد بيكون ليه مصارع مفضل، ويعني زي كرة القدم، واخدة من كرة القدم ان هي بتشجع حد معين وبتفضل حد عن حد، واخدة من الافلام والمسلسلات اللي فيها قصص وسيناريوهات وتمثيل، فدمج كورة بالسينما. فبالتالي عشان كده احنا بنحبها اكتر يعني. فاذا كنت بتحب السينما علشان القصص بتاعتها والسيناريوهات، وبتحب كرة القدم عشان الحماس والإثارة وتشجع حد معين، فالمصارعة شاملة الاتنين مع بعض، فازاي ما تحبهاش؟ طبعا في ناس بتبقى عندها تعصب جامد لشخص معين او مصارع معين هم بيحبوه. انا ما بنصحش بكده بصراحة. انا بحب يعني، انا بقول للناس تحب المصارعين كلهم، يعني هم كلهم في الاخر صحاب زي ما قلت في شركة واحدة.
وبيحاولوا يعملوا حاجة تمتعكم مش أكتر، فهم يعني المفروض أنت تحب كل المصارعين. طبعا في ناس مميزة عن التانيين، لكن ما يبقاش عندك تعصب لمصارع معين، لا حب الناس، حب المصارعين كلهم، وهم هتحس فعلا انك عايز تتفرج على العرض ده. لان لو حبيت مصارع واحد بس او اتنين، لو ما حضرش في عرض مش هتتفرج عليه، ولو خلص مثلا الجزء بتاعه هتبقى قاعد طول العرض زهقان وعندك ملل. لا، تحب المصارعين كلهم وحب العداوات كلها وبتفرج عليها، وشوف قصص برضو بتحاول ان هي تسليك وتمتعك. فبس ده كان فيديو النهارده دردشه كده عن سؤال اللي الناس كتير سألته: هل المصارعة تمثيل ولا لا؟ وليه بتتفرجوا عليها لما هي تمثيل؟ لو حد عنده اي سؤال يسأله في التعليقات وهرد عليه ان شاء الله. وده كان فيديو النهارده، كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.